الفيديو بتاع النهارده ده يا عزيزي المشاهد فيديو مش عادي تماما، لان الراوتر اللي معانا النهارده هو راوتر مثالي في قوه الاداء بتاعه وقوه الهاردوير بتاعته، ومثالي في السوفت وير بتاعه، ابلكيشن الموبايل اللي بيعمل حاجات هتخليك اصلا توفر في الباقه بتاعتك بشكل مش طبيعي. وفي الغالب الباقه بتاعتك مش هتخلص تاني، لان الحاجات دي فعلا ما شفناهاش في اي راوتر تاني قبل كده، حتى اجمد الراوترات اللي بتعمل سوفت وير. وكمان مثالي في الجزئيه بتاعت السعر، الراوتر ده سعره تقريبا نص سعر اي راوتر بنفس القوه والاداء والمواصفات دي. والفيديو بتاع النهارده ده مراجعه مش اعلان، لان انتوا هتلاقوني كده مبسوط زياده عن اللزوم في الفيديو، فممكن الناس تفكر ان ده اعلان. لا، هي مراجعه تفصيليه لهذا الراوتر علشان تبقى خارج من الفيديو عارف هو ده الراوتر المناسب ليك ولا لا. فبالتاكيد طبعا قبل ما نبدا ما تنساش اللايك الجميل بتاعك وتنزل تشترك في القناه لو انت مش مشترك علشان يوصلك كل جديد. الراوتر اللي معانا النهارده هو الاي سي 23 من تندا. كانت موجوده في مصر زمان ولكن اختفت شويه ورجعت دلوقتي بقوه، وده وايرلس راوتر، يعني هتوصله بعد الفي دي اس راوتر بتاعك او بعد الفور جي راوتر بتاعك او بعد الاو ان تي لو انت عندك فايبر. الراوتر ده هو دول باند، طبعا بيقدر ينقل 300 ميجا على 2.4 جيجا هرتز و1733 ميجا على ال 5 جيجا هرتز. كمان بيسبورت الموميمو 4 في 4 والبيم فورمينج تكنولوجي. المواصفات اللي احنا قلناها ديت مع السبع انتنات اللي راكبين في الراوتر المفروض ان احنا نشوف حاجه غير تقليديه، هنعرف كمان شويه في الاختبارات. الانات بتاعت الراوتر ده بقى بسرعه 1 جيجا بت بير سكند، علشان انت بقى لو بتحب تشير الفايلز بتاعتك بين الاجهزه وبعضها تاخد سرعات قويه جدا. طيب زي ما انتم عارفين احنا ما بنعتمدش ارقام مكتوبه على ورق وما بنعتمدش انتنات كتير ولا الكلام ده كله، احنا هنا بالاختبارات الفعليه وبالسوفت وير اللي هل فعلا هنقدر من خلاله نستخدم الهاردوير القوي ده ولا لا. فتعالوا كده نشوف السوفت وير ونعرف الاعدادات بتاعته تعمل ازاي لاول مره، علشان لو انت اشتريت الراوتر طبعا مش محتاج افكرك ان انت اول ما هتشتري الراوتر ده هتوصله بالراوتر الاساسي بتاعك، سواء بقى في دي اس راوتر او 4 جي راوتر او او ان تي، ايا يكن انت هتوصل في البورت اللي مكتوب عليه وان، لان احنا هنستخدمه كراوتر مش اكسس بوينت علشان نستفيد من المميزات بتاعه السوفت وير بتاعه. بعد ما توصله الموضوع بسيط جدا، انت هتلاقي الشبكه بتاعته من غير حتى ما تجيب باسورد مكتوب على ظهر الراوتر او اي كلام، هتعمل بس اتصال على الشبكه بتاعته وهتلاقي الصفحه الجميله دي فتحت معاك. طبعا هو في ابلكيشن للموبايل تقدر من خلاله تعمل الكونفيجريشن وتتحكم في كل حاجه، ولكن التشغيل لاول مره في الايفون مش عارف اعمله من الابلكيشن ده، لان الابلكيشن على الايفون مش قادر يشوف الاجهزه اللي جوه اللوكال نتورك، فمش قادر يوصل بالراوتر. فاحنا هنعمل الاعدادات بتاعته، نخش على الصفحه بتاعه الراوتر ونربطه بالكلاود علشان نقدر بقى نخش عليه من الابلكيشن من اي مكان. حتى لو انت بره البيت تقدر تخش من الابلكيشن عادي جدا، ولو انت اندرويد تقدر تعمل الخطوتين ثلاثه اللي احنا هنعملهم بس في الاول دول من الموبايل عادي جدا من الابلكيشن. فهقول له هنا ستارت، هو بيقول لي هنا ايه المود اللي انت هتشغل عليه الراوتر. احنا هنختار دايناميك اي بي علشان يسحب اي بي من الراوتر الاساسي، وهنا بيقول لي انت عايز اسم الواي فاي ايه والباسورد بتاع الواي فاي والباسورد بتاع الدخول على صفحه الراوتر. انا هعلم بس كده على الاختيار ده عشان يخلي لي باسورد الواي فاي هو باسورد الدخول، انت بقى اعمل اللي انت عايزه. بعد كده هنزل واقول له نيكست، وبعد كده انا خلصت الكونفيجريشن بتاع الراوتر اتعمل، انا كده خلصت والانترنت هتلاقيه شغال معاك دلوقتي. اول ما تفتح البراوزر بتاعك تكتب 192.168.0.1 علشان تقدر تفتح صفحه الراوتر، بعد كده ندوس على لوجن علشان نفتح صفحه الراوتر. وعندنا هنا صفحه الراوتر هنختار بس ادفانسد سيتنجز، وبعديها هنروح على تندا واي فاي اب، هنفعلها كده بكل بساطه. هيقول لي الايميل بتاعك اللي انت عملته ده الايميل اللي انت هتسجل بيه على الابلكيشن، مش محتاج حتى باسورد ولا حاجه، هتكتب له بس الايميل هنا. بعد ما تكتب هنا الايميل بتاعك هتدوس على سيف، وبعد كده هتروح بقى على الابلكيشن بتاع تندا. الابلكيشن بقى هيقعد كده يلود معاك يعني ثواني بسيطه، لان هو برده شغال على الكلاود. لو انت اندرويد وداخل جوه اللوكال نتورك الموضوع هيبقى اسرع معاك من كده. وبعديها هيجيب لك هنا بقى الراوتر، هو دلوقتي قرا الراوتر وجاب كل الاجهزه الموجوده. خطوه طبعا لازم تعملها الاول، وهي ان انت تعمل تسجيل على الابلكيشن اصلا بالايميل بتاعك. هتعمل تسجيل عادي جدا بالايميل والباسورد، وبعد كده تعمل فيريفاي من الايميل اللي هيجي لك، وبعد كده تعمل لوجن بنفس الايميل اللي انت هتكتبه في الراوتر عشان يظهر معاك الراوتر هنا. لو عندك كذا راوتر من فوق على اليمين تقدر تبدل بينهم. ولكن تعالوا كده نروح بس على تولز، نعمل حاجه من اهم الحاجات اللي لازم تعملها اول ما تشتري الراوتر او اول ما تشغل الراوتر، وهي الواي فاي نيم اند باسورد. تخش عليها وتعلم على يونيفاي 2.4 و5 جيجا هرتز عشان الاثنين يبقوا بنفس الاسم ويبدل بينهم بشكل تلقائي، وبعد كده هتسيف وكده خلاص الموضوع خلص. كمان بقى من القائمه بتاع التولز دي انت تقدر تعمل حاجات كتير جدا، مش محتاج انت تخش على الصفحه نفسها بتاعت الراوتر من البراوزر. الواي فاي طبعا نيم اند باسورد تقدر تغير الاسم والباسورد اللي احنا عملناه في الاول، تعمل ريبوت، تغير بقى الانترنت سيتنجز اللي انا قلت لك عليها تخليه تريبل بي او اي لو انت هتكتب اليوزر نيم والباسورد بتوع الشركه جواه، بس لازم تعمل راوتر اساسي بريدج او ستاتيك اي بي انت تكتب له اي بي مانوال من غير ما يسحب هو اي بي بشكل تلقائي من الراوتر الاساسي. وكمان عندك هنا اللوجن باسورد اللي انت الدخول على صفحه الراوتر ممكن تغيره كمان من هنا، والال اي دي كنترول لو انت عايز تطفي الانوار بتاعته عشان ما تحبش ازعاج وانت نايم او حاجه منوره جنبك وانت نايم، وتعمل ريسيت كمان، والسوفت وير ابديت بس انا عامل اخر ابديت. لو نزلت عندك تحت هنا هتلاقي حاجه اسمها سمارت ابس، فيها حاجات جميله جدا بس انا تركيزي مش على الكلام ده، انا تركيزي على الجيست نتورك، لان احنا دلوقتي هنخش بقى الجزء ده من الفيديو على اهم حاجه، وهي ازاي ان انت تمانج النتورك عندك جوه البيت، وازاي ان انت تقدر تشوف الاجهزه اللي شغاله، تقفل الاجهزه، تعمل ليميتيشن للسرعه، توفر في الباقه. حاجات اقول لك عليها دلوقتي هتخليك توفر في الباقه
بشكل مش طبيعي، وكلها بتعمل من الابلكيشن. مفيش حاجه اسمها انت تخش بقى على صفحه الراوتر والجو ده. انت عندك هنا الجيست نتورك، اول ما هتفعلها تقدر تعمل بقى اسم للواي فاي بتاع الجيست نتورك ديت وباسورد الواي فاي. والجامد جدا بقى دي عشان مثلا لو جالك ضيوف او حاجه تقدر انت تخليها لوقت معين 4 ساعات وتقف تاني لوحدها. ممكن تخليها شغاله على طول. انا هخليها شغاله على طول علشان في فكره معينه هقول لك عليها دلوقتي، وهي الليميتيشن. هو انا ممكن دلوقتي احدد سرعه 2 ميجا لاسم الواي فاي التاني ده، عشان فعلا برضو حتى لو جاي لي حد ما يقعدش يعمل داونلود ويسحب لي سرعه الانترنت كلها او يخلص لي الباقه. كان ممكن اديها للموبايلات اللي ملهاش لازمه في البيت عندي، موبايلات بتاعت اطفال او حد بيقعد يعمل داونلود او حد بيتفرج على محتوى مش فارق معاك كواليتي، بس الموبايل شغال بشكل تلقائي على كواليتي عاليه. حاجه زي كده ممكن تخلي الكواليتي تقل فما يخلصش الباقه بسرعه، ومش محتاج بقى ان انا اقعد احدد لموبايل. بس الاجمد بقى لو انت عايز تحدد سرعه لكل موبايل عندك في البيت بشكل منفصل عن الموبايل التاني، مش اسم شبكه تانيه. وده يعني في راوترات تانية وحاجات تانية لازم تخش جوه السوفت وير وتعملها من جوه، وعشان تحدد لكل موبايل لوحده تاخد الاي بي بتاعه. طب الاي بي ده لو اتغير فلازم تخش على الدي اتش سي بي عشان تقول للراوتر ان الماك ادرس ده ما ياخدش غير الاي بي ده، لان ده الاي بي اللي انت هتحدد عليه السرعه، مش بتحدد على الديفايس نفسه او الموبايل نفسه. غير كمان ان كل الراوترات الجديده ما بقتش اصلا فيها ان انت تحدد سرعه على كل موبايل، هو بقى الكواليتي اوف سيرفيس، مفيش باندوث كنترول انت تقدر تديه سرعه معينه. ولكن هنا عزيزي المشاهد، يعني بغض النظر عن ان هو كاتب لك فوق سرعه الانترنت المسحوبه دلوقتي في اللحظه ديت، عشان لو في موبايل بيعمل عندك داونلود تقدر تعرف من فوق مين اللي يعني الاجمالي مسحوب قد ايه وكل موبايل ساحب قد ايه. البايت فيه 8 بت، يعني مثلا لو لقيت حد هنا كاتب لك ان هو ساحب 1 ميجا، ده معناه ان هو ساحب 8 ميجا. انت بقى ممكن تخش على موبايل زي ده كده بكل سهوله وبكل بساطه، تخش هنا على سبيد ليميت. انا وليكن مثلا عايز احدد الموبايل ده سرعه 2 ميجا، 2 ميجا داونلود و2 ميجا ابلود. 2 ميجا ديت طبعا انت بتقسم على 8، 2 ميجا هتبقى 256 كيلو، وبعد كده هتدوس على اوكي. فبالتالي الموبايل ده تحدد له سرعه 2 ميجا، مش هيقدر يعديهم مهما حصل. كمان في حاجه هنا علشان بس ايه تقدر تقسم الاجهزه اللي عندك او تغير اساميها من هنا، كمان تقدر تغير اسم الموبايل ده عشان تبقى عارف كل موبايل بتاع مين في البيت. والاجمد من ده كله بقى ان انت تقدر من تحت كده خالص تعمل اد تو بلاك ليست عشان توقف الموبايل ده ان هو يستخدم الانترنت اصلا. زي ما انتم شايفين دلوقتي انا عملت ريفريش فالموبايل اللي كان شغال اختفى. علشان نقدر نرجعه تاني بتدوس على تولز وبعد كده بلاك ليست، هتلاقي الموبايل اللي احنا حاطيناه في البلاك ليست تقدر تشيله وترجعه ويشتغل له الانترنت تاني. طبعا هو هياخد شويه بس على ما الواي فاي بتاع الموبايل ده يرجع يعمل اتصال من الاول تاني. ويلا بينا بقى نروح للاختبارات اللي هنعملها للراوتر ده علشان نشوف هل فعلا الكلام اللي احنا قلناه ومميزات السوفت وير ديت هنقدر نستفيد فعلا منها باداء قوي وكويس وجامد للراوتر ده ولا لا. واول اختبار معانا هو اختبار السرعه على تردد 2.4 جيجا هرتز. واول نقطه وانا واقف مع الراوتر في نفس الاوضه كان متوسط سرعه الداونلود 75 ميجا ومتوسط سرعه الابلود 90 ميجا. انما بقى في الاوضه الثانيه اللي بتبعد عن الراوتر 8 متر وفي حيطه في النص فكانت متوسط سرعه الداونلود 52 ميجا ومتوسط سرعه الابلود 67 ميجا. وفي الاوضه الثالثه اللي بتبعد عن الراوتر تقريبا 12 متر وفي حيطتين في النص فكانت متوسط سرعه الداونلود 22 ميجا ومتوسط سرعه الابلود 28 ميجا. تردد 2.4 جيجا هرتز في الراوتر ده انا مش فاهمه، يعني السيجنال قويه جدا. الراوتر ده لما بحطه في نص الشقه عندي 150 متر بيغطيها كلها فول سيجنال في اي حته في الشقه، بس الداتا ريت قليله، الداتا ريت مش اجمد حاجه. يعني سواء انا قاعد مع الراوتر في نفس الاوضه او في اللي جنبها فالدنيا بتتراوح كده بين ايه 50 60 70 ميجا، ده رقم يعتبر كويس بالنسبه ل 2.4 جيجا هرتز، ولكن مش اجمد حاجه. يعني في حاجات تانية بتديني ارقام اعلى من كده على 2.4 جيجا هرتز. الراوتر ده يا جماعه في ال 5 جيجا هرتز بيقدم اداء غريب. يعني وانا واقف في نفس الاوضه اللي موجود فيها الراوتر نقل 577 ميجا في الداونلود و673 ميجا في الابلود. وفي الاوضه اللي جنبها لما كنت ببعد عن الراوتر 8 متر وفي حيطه في النص فكانت بتنقل متوسط سرعه داونلود 432 ميجا ومتوسط سرعه ابلود 424 ميجا. وفي ثالث اوضه اللي انا عمري في حياتي ما عملت اختبار لل 5 جيجا هرتز، في ثالث اوضه وفي حيطتين في النص و12 متر مسافه، انا لقيت ال 5 جيجا هرتز شغال. ما كنتش بعمل اختبارات عشان ما بلاقيهوش شغال في الاوضه دي اصلا بشكل ان انا اقدر اعمل له اختبار. فنقل 269 ميجا متوسط سرعه داونلود و299 ميجا متوسط سرعه ابلود. الكفرج بتاع ال 5 جيجا هرتز في الراوتر ده غريبه مش طبيعيه، ما شفتش راوتر 5 جيجا هرتز يقدر يغطي لي المسافه دي. انا الشقه عندي زي ما قلت لكم 150 متر، لما بحطه في نص الشقه بستخدم ال 5 جيجا هرتز في اي مكان في الشقه، مش الاوضه اللي هو فيها او اللي جنبها بس زي ما بنعمل في معظم الراوترات. طبعا انا بتكلم على الاستخدام العادي اللي هو انا مثلا ماسك الموبايل كده بايدي وهو هيبقى لاقط واي فاي، مش ان انت بقى قاعد بتلعب جيم وماسك الموبايل كده ومداري على كل الانترنت. لا، ال 5 جيجا هرتز بيتاثر جدا من مسكه الموبايل دي لو انت بعدت عن الراوتر، وكمان مش وانت بقى في الشتاء وقاعد بتتفرج على فيلم وشادد البطانيه وفاتح بقى يوتيوبك الجميل، لا وانت تحت السرير كده في ثالث اوضه او بعيد قوي عنه اكيد ال 5 جيجا هرتز لازم يتاثر. هو ال 5 جيجا هرتز هنا الداتا ريت بتاعته مش اعلى حاجه، يعني هو كان جايب 500 حاجه و70 ميجا في الداونلود وانا واقف جنبه، لا في راوترات ثانيه عدت معانا 650 ميجا، يعني فرق بسيط.
بس كلامي هنا مش على الداتا ريت بس، كلامي هنا على الكفرج. يعني الراوترات اللي كانت بتجيب 600 ميجا وانا واقف جنبه مجرد ما ابعد في الاوضه اللي جنبها كانت بتبقى 200، لا ده في الاوضه اللي جنبها 400 وشويه، واخر اوضه اللي هي ابعد نقطه كان جايب 250 و260 مش فاكر بالظبط. ولكن عزيزي المشاهد التغطيه والسرعه هي كل حاجه برضه، بس مش كل حاجه في نفس الوقت. في حاجه تانية مهمه جدا بالنسبه لمجتمع كامل من الناس اللي هم الموبايل جيمرز، واللي هم بيحتاجوا يلعبوا على الموبايل ويحتاجوا البنج يبقى مظبوط. فيلا بينا بقى نروح نشوف اختبارات البنج، عشان بس حتى مش الجيمرز، عشان الناس اللي بتقدر اللي هي بتحتاج ان هي تحضر محاضرات اونلاين، تقدر تعمل ميتنجز اونلاين على زوم، فالبنج بيأثر جامد جدا في الموضوع ده. واول اختبار البنج معانا هو على تردد 2.4 جيجا هرتز اثناء الضغط ومن غير ضغط. فمن غير ضغط البنج مستقر جدا، بيلعب بين 1 2 3 4، ونادرا جدا كده كنت ساعات اشوفه يطلع مثلا ل 10 او 11 وينزل تاني. والبنج تحت الضغط بقى اثناء ما انا بحمل حاجه من نتورك ستورج بتاعتي وانا شغال على الواي فاي واخد السرعه اللي يقدر ينقلها كلها 2.4، البنج كان تحت ال 20 ما بيزيدش عن 20، مفيش ال 300 وال 400 اللي بنشوفها في راوترات كتير. تردد ال 5 جيجا هرتز بقى يعني من غير ضغط، طبعا الموضوع ده مش محتاج كلام، 1 2 3 ده في اي راوتر حتى لو راوتر ب 50 جنيه. بس اداء ال 5 جيجا هرتز بقى اثناء ما انا بنقل فايل من نتورك ستورج بتاعتي فكان مش معدي ال 10، يعني كان على طول تحت ال 10 وانا ضاغط عليه وساحب السرعه كلها. ساعات قليله كده كان ممكن يطلع فوق ال 10 مثلا ل 15 16 يعني ويرجع تاني. يلا بينا بقى نروح للملخص بتاع الفيديو اللي هلم لك فيه كل الكلام اللي احنا اتكلمنا فيه ده، واعرفك هل فعلا الراوتر ده مناسب بالنسبه لك ومين يشتريه ومين ما يشتريهوش وسعر الراوتر ده كام. فالراوتر ده انت هتشتريه لو انت محتاج راوتر ال 5 جيجا هرتز بتاعه قوي، وكمان الاهم من ده كله بقى من قوه الهاردوير بتاعه والكلام الجميل ده كله والسبع انتنات، هو الجزئيه بتاعه ان انت ازاي تمانج النتورك عندك وتوفر في الباقه وتحافظ على سرعه الانترنت عندك وتليمت السرعه للاجهزه اللي موجوده في البيت علشان الباقه ما تخلصش بسرعه، وفي نفس الوقت علشان لو حد فيهم عمل داونلود وانت قاعد بتعمل شغل مهم او قاعد بتلعب او قاعد بتذاكر او عندك محاضره او اي حاجه ما ياثرش على اللي انت بتعمله. والراوتر معاه ضمان سنتين وسنتين استبدال يا جماعه. اهم حاجه بقى دلوقتي نشتري الراوتر ده منين يا انيس؟ بص، هو انت مش هتلاقيه اونلاين على المواقع المشهوره زي امازون ونون، اتمنى يبقى موجود عليهم قريب. هتلاقيه على مواقع تانية برضو بتبيعوا اونلاين، لو عملت سيرش كده في ستورز تانية بتبيعوا. وكمان موجود بقى انت تروح للمحلات هتلاقيه موجود في المحلات تقدر تشتري منهم. بس لو انت مش لاقيه في المحلات مش لاقيه اونلاين، عايز تعرف فين اقرب مكان ليك تقدر تشتري منه الراوتر ده، موضوع بسيط جدا. هسيب لكم في الديسكربشن اللينك بتاع الفيسبوك بيج بتاع شركه تندا، لو كلمتهم بيردوا على طول هيقولوا لكم فين اقرب مكان. هتقول له بس مكانك يقول لك فين اقرب مكان ممكن انت تشتري منه تنزل تشتري منه، او اقرب حد اونلاين ممكن يبعته لك شحن. وسعر الراوتر ده هو 2200 جنيه، وده تقريبا نص سعر راوترات تانية بنفس مواصفات الهاردوير ده، زي مثلا الارشر سي 7 او الارشر سي 80 من تي بي لينك. دول تقريبا هتلاقيهم باضعاف او بضعف ثمن الراوتر ده، وبيقدموا لك نفس المواصفات بتاعته المكتوبه على الورق، لكن مش بالكفرج بتاعت الواي فاي ده. لا، 5 جيجا هرتز هنا هو اقوى منهم. انا عارف ان اسعار الراوترات بقت غاليه، يعني 2200 جنيه في راوتر ده كنا ما بنسمعش الكلام ده زمان وكلام مش موجود، بس ده بقى امر واقع دلوقتي. لو انت عشان تجيب 2000 راوتر ب 2200 جنيه بتجيب راوتر تقليدي اللي هو بتاع شركه الانترنت ب 1700 جنيه او ب 1700 وشويه، ما فيهوش اي فيتشرز ولا اي حاجه. عشان تجيب حاجه ب 2200 جنيه من تي بي لينك بتضحي برضو بشويه حاجات، بس انت ممكن تحسبها من فكره ان استثمارك في راوتر هيقعد معاك بالاربع والخمس سنين، وان في اجهزه عندك في البيت من كمبيوترات ولابتوبات وموبايلات وشاشات تمنها معدي ال 100,000 جنيه، فهم من غير الجهاز ابو 2000 جنيه ده ما لهمش لازمه اصلا. فالجهاز ده لو مظبوط هيشغلهم كلهم صح وهتلاقي تجربه استخدام كويسه عليهم، ساعتها تفكر انت تشتري راوتر او تدفع الفلوس دي في الراوتر. وطبعا لازم افكرك برضو ان انت لو الراوتر بتاعك اللي في البيت مكفيك ومش محتاج حاجه ازيد، مش محتاج الفيتشرز دي ولا محتاج اي حاجه، يبقى خليك في الراوتر بتاعك ووفر فلوس. وكده احنا خلصنا. متنسوش بقى لو الفيديو عجبكم تعملوا لايك للفيديو، تنزلوا تشتركوا في القناه، وطبعا على فيسبوك وانستجرام وتيك توك وتويتر علشان يوصلكم كل جديد. شكرا جدا على المشاهده واشوفكم الفيديو الجاي. سلام. To make time for your feelings, but you have to admit I already do. Let's just bring